الرحمن الرحيم. اسمي محمد صابر بن رفيق أحمد. أنا من بيجابور. أنا طالب في دار العلوم شاه ولي الله بنغلور. أسست هذه المدرسة في سنة 82 و900 وألف من الميلاد، وأسسها الحاج عبد الرزاق رحمه الله، ووضع اللبن الأول الشيخ العلامة أبو سعود رحمه الله، كان مدير جامعة سبيل الرشاد بنغلور. ومدرستنا مكتب رئيسي لجمعية علماء الهند لولاية كرناتك، وأيضا مكتب رئيسي لرابطة المدارس التابعة لدار العلوم ديوبند لولاية كرناتك. وكان تشرف في مدرستنا الفقيه العصر الشيخ محمد تقي العثماني حفظه الله ورعاه، والشيخ أبو الحسن علي الندوي رحمه الله. ومدير جامعتنا الشيخ محمد زين العابدين نائب الرئيس لجمعية علماء الهند لولاية كرناتك. وشيخ الحديث بجامعتنا الشيخ محمد أكبر شريف الندوي حفظه الله ورعاه، هو ركن من أركان الشورى للدعوة والتبليغ، وسافر أكثر من 70 دول في أنحاء العالم بنسبة الدعوة والتبليغ. ومدرستنا أيضا مشهورة ومعروفة بنسبة الدعوة والتبليغ. الحمد لله تصل دراستها إلى الصف السابع، ويبلغ عدد الطلاب إلى 400، ويدرس فيها 30 معلما من العلماء البارعين الحاذقين الماهرين في الفنون الشرعي. وبالجملة إن هذه الجامعة تخدم الدين بأسلوب مستقيم توكلا على الله تعالى. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.